ملكوت الله عبر العصور، من كتاب المسيح الملك للكاتب يوسف رياض. الكاتب بدأ بشرح بسيط لمعنى ملكوت الله، وقال إن المقصود بيه هو إن الله هو اللي بيملك، وإن الناس خاضعين لحكمه وسلطانه. في طريقتين نقدر نفهم بيهم حكم الله. الطريقة الأولى إن ربنا بيسيطر على كل حاجة بتحصل، وهو المتسلط على مملكة الناس كلها، وده بيسميه الكاتب معاملات العناية الإلهية. الطريقة التانية إن ربنا بيتدخل بنفسه بشكل مباشر في شؤون الأرض وبيملك عليها علنياً. والكاتب وضح إن النوع ده من الحكم مر ب6 مراحل على مدار التاريخ، ولسه فاضل المرحلة ال7 اللي هتتم في المستقبل. المرحلة الأولى في الجنة، ربنا حط آدم في الجنة علشان يمثل سلطانه، وكان المطلوب إن آدم يطيع الله وما ياكلش من شجرة معرفة الخير والشر. وقتها كانت الخليقة بتخضع لآدم، وآدم بيخضع لله، فكان الله بيحكم الخليقة بشكل مباشر. لكن لما آدم عصى الله وكسر الوصية، فقد العلاقة المباشرة مع الله وخرج من الجنة. بالرغم من كده ربنا ما نهاش الخطة، لكن وعد بأن نسل المرأة اللي هو المسيح هيجي وهيسحق رأس الحية ويعيد ملك الله من جديد. المرحلة التانية العالم في أيام نوح. مع مرور الزمن البشر فسدوا أكتر، وربنا قرر يهلك الأرض، لكنه برحمته أنقذ نوح وعيلته. وبعد الطوفان نوح خرج كأول حاكم جديد على الأرض، وكان المفروض يعيش لله ويقود الناس للطاعة، لكنه هو كمان فشل. وده معناه إن لا آدم في الجنة نجح ولا نوح بعد الطوفان نجح. ولسه السؤال القديم قائم: مين اللي يقدر يحقق حكم الله على الأرض؟ المرحلة الثالثة خروج الشعب من مصر. بعد عبادة الأوثان من أيام برج بابل، ربنا فدى شعبه وخرجهم من أرض مصر. ولما عبروا البحر الأحمر، موسى والشعب رنموا ترنيمة الفداء. بناء على الفداء ربنا رضي يكون ملك على الشعب واداهم الشريعة. لكن لما جم في أيام صموئيل رفضوا ربنا كملك، وطلبوا ملك أرضي زي باقي الشعوب. بالرغم من كل اللي ربنا عمله ليهم، ما عرفوش يحافظوا على العلاقة دي. المرحلة الرابعة بيت داود. ربنا اختار داود مش شاول عشان يكون الملك بحسب قلبه، ومن وقتها المملكة اتسمت مملكة الرب، والعرش نفسه كان اسمه كرسي الرب. كان المقصود إن الله يملك على كل الأرض من خلال نسل داود، لكن للأسف حتى المملكة دي فشلت بسبب الملوك الأشرار اللي جم بعد داود. لكن على الرغم من الفشل، ربنا عمل عهد أبدي مع داود، ووعده إن واحد من نسله اللي هو المسيح الحقيقي هيملك للأبد. مش سليمان، لأن سليمان فشل، لكن يسوع المسيح ابن داود. المرحلة الخامسة مجيء المسيح الملك. أول آية في العهد الجديد بتقول: كتاب ميلاد يسوع المسيح ابن داود. وده إعلان واضح إن يسوع هو الملك المنتظر. بولادته جه وقت تأسيس ملكوت السماوات، وده اللي كان بينادي بيه يوحنا المعمدان وهو بيقول: توبوا لأنه قد اقترب ملكوت السماوات. الملك كان موجود، كل حاجة كانت جاهزة، لكن الناس ما كانوش جاهزين إنه يملك عليهم. المرحلة السادسة الملكوت في صورته السرية. في متى 13 المسيح اتكلم عن أسرار ملكوت السماوات، ودي كانت مرحلة جديدة ما ذكرهاش أنبياء العهد القديم. في المرحلة دي الملكوت بقى موجود بس في القلوب، مش في الشكل الخارجي. الناس اللي بيؤمنوا بالمسيح هم اللي بيعيشوا الملكوت جواهم، والمرحلة دي هتستمر طول ما المسيح غايب، لحد ما يجي تاني عشان يظهر بمجده ويملك علنا. المرحلة السابعة الملكوت العلني للمسيح، ودي المرحلة اللي الله كان بيخطط ليها من البداية. وقتها الخليقة كلها هتعيش في بركة وسلام حقيقي، وهيكون المسيح هو الملك المعلن على الكل، وهيملك على أورشليم. إنجيل متى 24 و25
بيتكلم عن اللحظة دي، عن مجيء المسيح بالمجد وتأسيس ملكوته الفعلي، وساعتها هتتم مشيئة الرب وهتتحقق مسرته الكاملة على الأرض. الكتاب بيشرح كل مرحلة بتفاصيل أعمق، وكلها بتودينا لفكرة واحدة مهمة، إن ملكوت الله مش فكرة روحية بس، لكنه خطة واضحة من البداية للنهاية، وإن المسيح هو الملك الحقيقي اللي هيملك علناً في وقته. اقرأ الكتاب بهدوء وافتح قلبك لكلمة الله. يمكن المرحلة اللي انت فيها دلوقتي تكون سرية، بس قريب هيجي اليوم اللي فيه ملكوت المسيح هيبقى ظاهر قدام كل الناس. الكتاب مليان بالتفاصيل، بنشجعك تقراه وأكيد هتستفاد أكتر. ربنا معاك.